عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا الفيديو ديالي ديال اليوم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتكم مريم شاهين. كيف قلت لكم الفيديو اللي قبل البنات، راه انا عندي واحد العرس ديال لوست خالتي، ومهم من العائلة وخا لوست خالتي ولكن قرابين بزاف، وعندها العرس اليوم. شنو اليوم؟ الجمعه، غدا ان شاء الله السبت كاين العرس. وراكم عارفين ضروري من التحضيرات ديال العرس، باغا نلصق الشفران ونصبغ حجباني ونلصق الضفران. غنشارك معكم داكشي كامل البنات، كيفاش كتلصقوا الشفران ساهلين، كتلصقوهم في الدار. انا راه كلشي كنديرو في الدار. عندي البنات صراحة كيعجبني هادشي بزاف ديال l'esthétique والماكياج والصبيغ وداكشي، كنحماق على هادشي. وغنصبغ حجباني. المهم انا راه البارح نقيت وجهي من الزغب. شوفوا البنات الحبوب راه كرمات، هذه حتى هي غادي بقى لها trace. راكم عارفين ال période كينوضوا الحبوب، وجاتني مع المناسبه، راكم عارفين اي مناسبة خاص ينوض لك الحبوب، ما كاينش مشكل. ايوا صافي اختي، وقلت علاش لا ما نشاركش معكم الفيديو. بالمناسبة البنات، اللحسه راه مازال تنقلب كلشي، اللحسه مازال فيها البرومو البنات، اللي بغات شي حاجة مرحبا بكم، شي حاجة خطيرة، اللي عندها فقر الدم، بومزوي، اي حاجة اي حاجة شبعانه بالاعشاب البنات والمكسرات، خطيرة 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 البنات، شي حاجة اللي واعرة في زيادة الوزن. اللي باغا تزيد الوزن اختي طبيعي، عندك النحافه المفرطة، عندك اختي القولون العصبي، ما عندكش l'énergie ديال النهار كامل، كتحسي بالسخفه، ما كتقدريش تبقاي واقفة نهار كامل. دابا راكم عارفين المدرسة والعيالات كيبغيو يوقفوا نهار كامل ويفيقوا بكري على حسب الوليدات، صالحه للوليدات الصغار والكبار وكلشي، ما فيها حتى شي حاجة البنات ماشي طبيعية، طبيعية 100%. والبروتين البنات راه حتى هو disponible، راه حيت كيف قلت لكم كان stock سالا، دابا راه stock كاين البنات في كل شيء. اللي بغات شي حاجة مرحبا، راه كنخلي النمرة ديالي لتحت دابا الواتساب والانستغرام، مرحبا بكم. وهذه البنات دي فلامو اللي كنشكر لكم، راه كانت سالات يلاه خديتها من ال pharmacie، مشيت خديت دوليبران ما بقاش عندي وديفلامون. انا راكم عارفين البنات اللي متبعيني، انا والشقيقة عشق لا ينتهي. انا والشقيقة هكا البنات، هادشي عندك انا والشقيقة وتطيح الشعر بحال هكا، كنتفرقوش. هاد ديفلامون البنات خطيرة، عندك اي بلاصة كحلة ولا فيها السواد ديال المنطقة الحساسة، البيطان، الركابي، الاكواع، هنايا في هاد الصبعان، واعرة واعرة واعرة. انا هادي ما كتخطانيش، كترطب وخطيرة البنات في التبييض وزوينه، ما كتخلي اللي كطيب مثلا غير كطيب لك مثلا رجليك، كطيب لك فخادك ولا شي حاجة، هذه واعرة البنات. ديفلامون 10 دراهم، لا غلا على مسكينه البنات، واعرة واعرة. يلا خديتها مشيت لل pharmacie على حساب درني راسي البارح وبقات حبايه الا شربتها وما بقاش عندي، مشيت ناخذ دوليبران. وكانت بعدا هذه كنت فاش الفيديو اللي قلت لكم ديال الحمام، فاش قلت لكم راه مشيت لقيتها مقطوعة، اليوم لقيتها البنات جات، كان يمكن غير stock كان سالا، واليوم لقيتها جات. صافي الكرتونه اللوحة كنخلي غير هذه بحال هكا. ايوا صافي اختي، هذا ما كان، ما نطولش عليك، يلاه معايا نبداو داكشي ديال الميك اب وداك التخربيق. اش من ميك اب، اش من ميك اب، زعما الشفران والحجبان ولا لصق الضفران. شعري غنصايبو حتى الغدا، حيت انا غدا ان شاء الله غير غنفيق غنمشي لدارنا، غنتجمعوا تما انا ومرت خالي وولادها وماما واختي وبنت خالتي، خالتي اللي لوستها مشات البارح، يلا غينقشوا داكشي، وبنت خالتي اللي عمتها العروس غتبقى معنا، هذيك ضروري ما كتفرقش علينا. كاينه بنت اختي تقاده ديالها، بيناتهم عام، بنت خالتي كبر من اختي بعام، داكشي علاش ما كتفرقش علينا، كنبغيو نمشيو مجموعين. وصافي اختي انا قريبه للعائلة بزاف، عزيز عليهم يجمعوا معايا. ايوا صافي اختي، يلا نمشيو نوريكم كيفاش تلصقوا الشفران والضفار وداكشي، وبقاو معايا غنوريكم كلشي. بنات شوفوا انا راه لصقت، غيبان لكم الفرق بلاتي، لصقت عين وعين مازال ما لصقتش، هذه وهذه مازال، باش نوريكم. انا خليت وحده باش نوريكم. اول حاجة اختي غتحتاجو هي هاد ال colle هادي، راه ديال الشفران معروفة، هاد la colle ديال الشفران 15 درهم عند ايمو الماكياج. ثاني حاجة اختي اللي هما les faux cils، غتحتاجو الشفران النمرة اللي بغيتو، انا هادي النمرة 13، ها هي هنا غتبان لكم النمرة 13. انا normalement كندير ثلاثة نوامر، كندير هنا 10 13 14 ولا 10 12 14. ديك المرة فاش مشيت لقيت غير 13، ومهم داكشي علاش غتجي بحال هكا. ملي كديروا ثلاثة نوامر كيجي داك ال volume ديال بحال هكا، فهمتي؟ يعني هنا شوي عادي naturel، هنا moyen، وهنا كيكونوا كبار كيجيو زوينين. مازال راه في التليفون ما باينينش، هنا en face مع المراية كيبانوا فنين. اول حاجة تخويو شوية ال colle هنايا، ال colle ديما البنات خويو منها غير شوية وسدوا، حيت بالزربه كتكرم، كتخوي بحال هكا شوية راه كتكون بحال هكا، عرفتي غدير لكم اكثر من عامين هادي، تبقاو ديروا فيها تنتهي مده الصلاحية ديالها. ونتاف ضروري نتاف، ما كانش نتاف ما تلصقيش الشفران. هانتي دابا الشفران كيكونوا بحال هكا بحال هكا كيكونوا ياك. دابا انا كنهز من هاد القزيزيبه الفوقانيه، كتهزيها بحال هكا وكتحطيها في يدك. دابا هي كتكون دايرة هكا، ما تهزاش مقلوبة صافي. غنهز من هاد الشعيرات بحال هكا، هاد الشعيرات الفوقانيين، وغنخلي هذيك القزيزيبه اللي هزيت منها المرة الاولى وغنديرها بحال هكا. ما تكثريش colle بزاف البنات باش ما تجيكش كتلصق. دابا انا غنحتاج مراية نهبطها بحال هكا ضروري. مراية تحطيها قدامك بحال ما هكا، تكون بحال هكا تحت منك باش تعرفي كيفاش ديري، وتهزي بحال هكا وتحطي. انا راه لصقت وحده زعما واحد الشفرة، وتحطي بحال هكا وتبتي، وما تثبتيش ديك الساعة توركي على ال colle، خليها تتنشف شوية عاد كتبدا تشد. راه هنا غتوركي عليها غتهزيها معاك في النتاف، ومرة مرة مسحي النتاف باش ما تكونش فيه ال colle وما يهش لك الشفرة الاخرى، حيت الا وركتي دابا غتهزيها في النتاف، فهمتي؟ خليها تتبرد شوية بما لصقتي واحد 3 ولا 4 عاد رجعي ثبتيها مزيان. انا غنوريك ملي غنبدا نثبت فيهم. المهم انا غنبدا نلصق دابا، غنزرب الفيديو باش ما نعطلش عليكم. غنوريكم، نحاول نشرح لكم البنات بشوية بشويه، حتى انا البنات راه تعلمت غير في الدار، ما علمني حتى واحد. كتبقاي اختي تهزي بحال هكا وكتلصقي وحده، دابا بحال هكا كتلصقي وحده حدا وحده، فهمتي؟ ما تلصقيش وحده فوق وحده باش ما تجيكش معلكه. هنا غير باش كنزكي، كنمسح الشفر غير باش نزكي البنات. اوه قصت عيني بال colle. ماشي مسحي ال colle، العين حرقاتني. شوفي ملي تبغي تلصقي دابا انت كاين هاد الجفن بحال هكا، غتلصقي انت في الطرف ديال الشعرة، تقيسي ديك اللحمة ديال الجفن تلصقي في الطرف ديال الشعرة، ما تهبطيش، ما تديريش داك الجفن كامل، هاد الخط ديال الجفن كامل ما ديريش، حيت غتغمضي عينك غتهبط لك ال colle لعينيك، فهمتي؟ هاد ال paquet البنات راه كدير لك جوج المرات وكيبقى منها شي حاجة، شي بياسات، راه كتصايب لك جوج مرات. بلاش دابا نتقاد باش نسخر هادي شوية. دابا ملي كنلصق هادو وهادو كتبدا تنشف، عاد كنبدا ندير بحال هكا، كنورك بحال هكا باش نثبت. اما الاخرى كتكون ال colle باقا خضراء، يعني ما يمكنش غادا نلصق هذيك الساعة. المهم اختي باش ما نطولش عليكم هانتوما غتشوفوا معايا. صافي البنات كنبقى غادا تابعه بالشفره بالشفره كيف قلت لكم، حطوا وحده حدا وحده، ما تحطوش وحده فوق من وحده وحده فوق من وحده باش ما يجيكمش داكشي مزعلك. حطوا وحده حدا وحده باش يجي داكشي مستف ويبانوا مقادين. وكيف قلت لكم حاولوا تحطوها في الطرف ديال الشعر ديال الشفران زعما، ولكن تقيسوا شوية ديك الجليده غير باش تشد لكم ال colle، ماشي تهبطوها الجلدة لتحت باش ما يدخلش لكم ال colle لعينكم وغتحرقكم، زعما ما تقدروش تبقاو، غتبقى عينكم ضبه واحد المدة. بالنسبة للبنات اللي بغاو يديروا داك ال colle ديال اللي كيفيكسيو بها، راه كتكون كتباع عند عوازه دوك السينيغال وداك الشيء، هادو كيديروها. انا مازال ما عمري فيكسيت صراحة بوحدي في الدار. هذه كديريها من الفوق بحال غديري الايلاينر وكتبقاي توركي عليها. انا ما عنديش كيفاش ندير نخدم هذيك، حيت انا البنات عينيا من النوع المبطنين، يعني ما نقدرش نخدمها بوحدي، فهمتي؟ صافي وكنبقى غادا البنات بحال هكا وحده بوحده حتى كنخدمهم كيجيو فنين. البنات انا يلاه كملت دابا الشفران، شوفي اختي كيجيو فنين. باش ندير لك فلاش باش يبانوا، شوفوا عرفتي كيبانوا واعرين، مازال في التليفون كيبانوا محيقين اختي. دابا غنصبغوا الحجبان. الحجبان اختي بلاتي كنصبغ بهاد بيغين، هذه حتى هي غتضرب لك الطون والحرور السنين والمنين. هذه 50 درهم ديال البلاستيك البنات، ما تاخذوش لي ديال الزاج، ديال الزاج لا علاقة اصلا قال ما بقاتش دابا. المهم هذه ديال البلاستيك هي اللي كيخدموا بها الصالونات، كاينه ال marron وكاينه الكحله. l'emballage ديالها ما عنديش، تلحتو كارطونه كتبقى شاده غا سميتو، راه سميتها بيغين، ما عرفتش تبان لك ولا لا بلاتي، والو ما بغاش تبان والله يا ماما بيا ولا باها. ايوا شوف الحرام شدات معايا الضد. المهم اختي عاد من الماكياج راه معروف، راه البواطه ديالها زرقاء، كتجي معاها هاد الطويسه هادي باش كتخلطي فيها الصباغه. ايوا غنحتاج اختي عود ديال الودنين، غنحيد ليه ديك القزيزيبه الفوقانيه ديالو وغناخذ منها غير شوية. هذه حتى هي راه دير لك مده، انا خديتها ب 50 درهم، كانت في الاول ديالها 30 درهم ما عرفتش شحال شوية، ولا ويلي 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 خرجتوا عليا الدريات. صافي شوية شوف قداش نوريكم البنات، ما ديروهاش ثقيلة بزاف باش تحكموا فيها كما بغيتو. عندي مية المعادي البنات من روبين، تكون شوية جارية، راه كتبدا تعقد غير راسها واخا ديريها جارية. شوفوا انا راه درتها دابا جارية، ها هي غتعقد الراس. شوف الزربه كتعقد لك الحرام دغيا. كنت مسمنه وحلت لي في ضرستي راه مبغاتش تحيد. صافي بحال هكا خليها تطلق شوية عاد نديرها الحجبان. دابا اختي غادي نمشط الحجبان، ضروري تكونوا مصايبين قبل. البنات اللي ما كيبغيوش يصايبوهم، ما كيصايبوش حجبانهم، صراحة اختي غير هكا جاو احسن، ما غنخليهمش ناصحين بزاف. انا اللي كيبقى يضحك عليا راجل كيقول لي كتولي بحال الشابة شوشو، كيحماش الحجبان وانا كيعجبني نديرهم. دابا الحجبان البنات الا كانوا حجبانكم عامرين ما تحتاجوش تراسيوهم. بحال دابا انا حجباني ما شاء الله خليتهم هاد المرة تعمروا، ديك النهار دخلت فيهم بال rasoir ما نقولش لكم. وغتحتاجوا هذا ماشي ضروري، ولكن غتحتاجوا عود ديال الودنين. هذا غير كنطراسي به من الفوق، كيجي مطراسي احسن من عود الودنين، فهمتوا؟ خذوا النصائح. شنو الميساجات؟ خذوا النصائح. المهم نتسنى خصها تطلق شوية ونرجع لكم. هي دابا راه دغيا كتجمع، نخففها شويه، كنبغي شوية خفيفة باش نتحكم فيها. غنزيد نقيطه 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 نقيطه، صافي. ها باش كتحكمي فيها بحال هكا كيف ما بغيتي. voilà، طاحت طاحت، طيحي طيحي. ماشي كنت نهبط الكاميرا باش نبان لكم مزيان، انا كيبانوا فمي. صافي قلت لكم غنمشط الحجبان، يلا على بركة الله. هذه ساهله غير هي البنات، حاولوا تخفوا يديكم راه بالزربه الحرام كطبع دغيا. خفي نزرب داكشي بحال هكا. دابا كنعمر الوسط، عاد غادا نمشط بالمشطه، عاد نمسح بال coton disque. ولا ال coton-tige، coton disque راه هو مدور. ماشي كنعمر بحال هكا، تقدروا طراسيو زعما تبقاو طراسيو بحال هكا كيف ما بغيتو. غير هي انا نوريكم اش كندير باش كتجيني الخدمة ساهله. ويلي ويلي البنات، خصني نشوف المراية اختي. نتوما راه ما مرايات ما والو، نتوما كتقولبوني تبيعوني العجل. ويلي فين وعدت الودنين؟ وك عتقوا عتقوا الدريات، ويلي ويلي. ها صافي انا غنشد بحال هكا المشطه. بحال هكاك comme ça. ضروري حداكم الماء ويكون كلينيكس، يكون حداكم اي حاجة ضروري البنات، غتحتاجوا كلشي. ويلي ويلي تعطلت تعطلت تعطلت. صافي كنبدا نفيني في هاد الجناب بحال هكا. بيجامتي مشات مسكينه، انا اللي لقيت حدايا كنمسح به. كنقي هاد التحتاني بحال هكا. ويلي ويلي البيجامه، ويلي ما فيا ما نقلب، لا نقلب دابا صافي غيبقاو لي بحال هكا. دابا هنا البنات الفوق، علاش قلت لكم هكا الفوق كيبغي يكون داكشي مفيني مزيان. ماشي ندير بعدا نقلب باش ما يبانش فيها اصلا البيجامه غنلوحها. ديك النهار صبغت الماريو ونعمر قمشت وجهي، ويلي صبعت. voilà comme ça. هايدا البنات شي خفن زربن. دابا عاد غادا نبدا نعمر. ميساجات كيوصلوني مدوش عليا. تفو عمرت صبعاني وما خصنيش نعمر يديا، راه غادا نلعب ويلي. مازال ملي كنكون بوحدي في الدار هانيه. البنات خصني صبروا معايا، حيت من قدامي خليني نهضر. صافي وكنبدا نعمر البنات في دوك القنات بحال هكا. وملي كيبدا ينشف كنمسح غير هاد القدامي شوية وكنخلي اللوراني. المهم انا غنصبغ الحاجب الاخر، وملي نبغي نمسح هادي غادا نوريكم. بقاو معايا باش ما نطولش الفيديو. سي شبيك لبيك ما تخلعيش، هادي غير انا صبغت حجباني ودرت جوج خالات. هادي راه عندي déjà ودرت جوج خالات. ويلي ويلي هادو درتهم صراحة باش نضحك معاكم بهم، ولكن الحجبان شوفوا كي غير غينشفوا البنات ما تخلعوش، غينشفوا غيبقاو بحال هكا. غير غينشفوا غنمسح شوية منهم نخليهم باش يبهاتوا. دابا نوريكم كيفاش وليت. سمعوا. البنات غيضربوا لي الفيديو copyright حيت طلقت الموسيقى، انا متاكدة غنديرها في الله. دابا حان وقته بين ما نشفوا الضفار. دابا تخيلوا معايا الضفار تقاداو ليا، غنبدا نعزل من هنا ومن هنا، هادو زعما عامرين، ومن هنا ومن هنا باش يلاه نعبر على les tailles ديال صباعي، حيت صباعي صغيورين صغيورين صغيورين. المهم اجي اختي نعزل الضفار، نعزل قياسي ونرجع لكم. المهم بنات راه نشفوا حجباني ومسحتهم، شوفوا كيجيو فنين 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 البنات، وكيبقاو كيصبروا معاكم. مازال انا ما خليتهمش قصاحوا بزاف بحال ديك المرة راه بت بيهم نسيتهم وبت بيهم. شوفوا كي كيبقاو، شوفوا الخالات درتهم الضحك صدقوا بقاو هنا ساعة جاو زوينين خليتهم. صافي انا يلاه مسحت دابا البنات حجباني، والضفران لصقت هادي وباقا هادي اللي غنلصق معاكم، وصبغت رجليا. المهم بقى هادي باش نوريكم كيفاش ديروا تلصقوا، وهذا مكان. وانا غنوريكم دابا كيفاش تلصقوا الضفران. اول حاجة بعد ما كتعزلي البنات كل واحد كتقيسي على الضفر ديالو، كتحطيهم بحال هكا مستفين من الكبير للصغير. ثاني حاجة كتاخدي شي ضفر يكون بحال هكا من غير هادو، شديه وتبقاي تدفعي به هاد ال cuticule هاديك، تبقاي تدفعيها تهبطيها شوية لتحت بحال هكا. الا ما كانش عندك بزاف، كانت عندك بزاف دوري عليها بحال هكا بالمقص وحيديها. انا معايا الله محيداهم ايدي، ما عنديش كيفاش ندير نعاود نحيدهم. الخطوة الاهم البنات في هادشي كامل هو البريد ديال الضفران. ضروري تبردي ضفارك مزيان البنات، لما ضفرتيهمش، لا ما بردتيهمش ما ديرش عليا، الا ما بردتيهمش. ما غاديش تلصق ال colle مزيان، بالزربه غيطيروا بحال هكا البنات. طايرين نتوما، يطيروش هما. انا البنات كيبقاو لي حتى ل 20 يوم. اما ما شقيتيش، ما كنتيش كتشقاي، تحطي يدك في الماء، تما بقاو ما كيحيدوش، ما كيحيدوش. بردي الضفر مزيان مزيان بحال هكا، شوية غيبان لكم كاع مطبعين بالصباغه والصباغه ديال الحجبان داكشي، ولكن هانيه ماشي مشكل. تبرديهم البنات مزيان. بلاتي نقرب اختي حداكم، انا نديرها دابا. بدا كيظلم الحال، وهذا الفيديو حالفه تنحطو ديال مو اليوم نحط معكم هذا الفيديو، ربي كبير. المهم غتبردي اختي مزيان مزيان الضفر، يكون شي مبرد يكون حرش بحال هذا، حيد عليهم ديك المبرد ديال درهم راه ما كيبرد حتى زبله، يكون حرش. هادو ديال 5 دراهم راه واعرين، دير بحال كاغط الحرش شي، كتبردي الضفر حتى كتولي ديك الغبرة كطير. بردي من الجناب بحال هكا، من هاد الجناب وكلشي، باش تلصق لك الكابسول بالزربه. صافي البنات، الضفار غادا نبردهم مزيان كيف قلت لكم. اهم حاجة واهم خطوة باش يلصقوا لكم الضفران مزيان وما يتقلعوش لكم البنات وما يطيروش لكم، يصبروا معكم مده طويلة واخا تكوني اول مرة غادا تصايبيهم، تبردي الضفران مزيان، تحيدي ال cuticule باش يبان داكشي مفيني ومقاد، وتبردي ضفرانك مزيان. ماشي تبقاي تحكي فيهم صافي تطيبيهم ويولي داك اللحم ديالك طيب. صافي ملي كتبرديهم، انا كنلصق بهاد ال colle Max Fix ولا Maxi Fix ما سميتها كاع هادي، ولا ال colle ديال 3 دراهم، هادي من الاحسن، كتبقى معاك مده طويلة وكتلصق احسن من الاخرى. صافي ملي كنبرد الضفار مزيان، كنفضهم مزيان من ديك الغبرة اللي ميت بها. صافي وكنشد بحال هكا، مثلا غنلصق الايد اليسرى، كنشد الضفر بالايد اليمنى وكنكب فيه جوج قطيرات ديال ال colle، ما تكثروش بزاف، وقلبوا بالزربه باش هذاك ال colle ما تهبطش لكم، طيح لكم في الارض. كيف ما كندير انا بحال هكا، شتي غير كنديرها كنقلبها بالزربه، وكيكون ضفري صبعي قريب اللي غنلصق فيه، باش غير نديرها نحطها في الضفر نيشان. والبنات حاولوا ما امكن تكونوا شادين العبار وحاطين ايديكم ومزقينها، باش غير تحطوها تحطوا ال colle نيشان، حيت البنات الا ما جا الضفر عوج راه ما عندكمش كيفاش ديروا، راه كتلصق في البلاصة ومستحيل تقلعيها. انا كنقول لكم وعن طالقه الشعبي هنا باش ندير النشاط، وتكبت عليا ال colle البنات وهانيه، كلشي دايز ديز عواشر. كيف قلت لكم البنات، الصبعه كيكون قريب من ال colle باش ما يجيكمش الضفر عوج. هنا طفيت الفلاش حيت اختي ضرني في وجهي. صافي وغنبدا نليمي في الضفر ال forme اللي بغيتو البنات، بغيتو ديروها carré، بغيتو ديروها ovale، بغيتو ديروا بحال هكا على شكل لوزه، اللي بغيتو ما كاينش مشكل. صافي ملي كنبرد وكنسالي، كناخذ ال dissolvant، كناخذ شوية القطن وكنديرو في الماء ديال الصباغه وكنمسح مزيان مزيان الضفر، منها كتبان ليا ال forme ومنها كنقيه من داك الشيء وديك الغبرة كاملة، باش ملي نبدا نصبغ ما يبقاش داك التفرتيت في صبعاني. والصباغه اللي غتاخذوها، زعما اللي غتصبغوا بها، كتبقى ديك الساعة الاختيار ديالكم. الا بغيتو هاد المرة نخدم معكم design، كيفاش ديروا شي design في ضفاركم، قولوها لي. انا البنات راه كانت الشيتا باش كنخدم design تهرست ليا، وباش تعرفوني كنديباني كلشي، خديت عود ديال الودنين وشديت طرف من شي ديال ال fard à joues ولصقته بالسكوتش في داك العود ديال الودنين، هو اللي كنخدم به. انا هنا غندير الموف. هاد الصباغه البنات بدات كتنشف وكنحماق على هاد اللون، غتعذبني شوية في الصباغه ولكن ماشي مشكل. نتوما خذوا صباغه جديدة تكون باقا، يعني باقا جديده، باقا عامره، باش تكون خفيفه. هنا ثقيلة بزاف هاد الصباغه، عصبتني، ولكن ما بغيتش ندير عاوتاني ال grenat حيت ديما كندير غير البوردو. صافي غادا نخدم صباعي بربعه بالموف، والصباع هذا ماشي الوسطاني اللي حدا اللي كيدار فيه اختي الخاتم، هذاك غنديروه بالبيض، هو اللي غندير فيه design غير عادي، ما غاديش شي design. المهم هذاك درتو باللون ال après french، هذاك اللي كيجي بحال ال milky white، هذاك هو اللي خدمت به داك الصبع الاخر. صافي وغادا ندير داك ال design. قلت لكم غير ديبانيت حيت مهرسه ليا الشيتا. هاد المرة اللي بغيتوني نخدم معكم شي design ولا بغيتو ال french، ال french راه هي اصعب حاجه كيخافوا منها البنات، ولكن راه ساهله، نصايبها معكم بواحد الطريقة فنه، الا بغيتوها راه نشاركها معكم. صافي هنايا شوفوا، واخا تخرج لكم الصباغه في الجناب وداكشي ماشي مشكل. انا من النوع اللي كنعمر الجناب ديال ايديا كاملين. علاش؟ حيت كيعجبني الضفر يكون مسبوغ من الجناب كاملين، ماشي يبقى داك الخط التحتاني ما مسبوغش، كيفقصني بحال هكاك. داكشي علاش كنعمر الجناب. وفي الاخر اختي راه كدير عود ديال الودنين، كنديرو في dissolvant، كنبدا نفيني جناب حتى تنشف الصباغه باش ما نخسرهاش، وكنبدا نفيني في الجناب. صافي هنايا البنات درت داك الخطيط بحال هكا، زعما الاتاويش وال design. صافي غادا نديرهم، من بعد غندير هذاك واحد بحال صباغه بحال ال brillant في ال gris، زوينه، عرفتي صدقت لي فنه هذه، كندير بها ديما design. داكشي حتى اللي درت بها الموف غادا نمسحها من الموف وغادا نخدم بها هذا البنات. هذا بحال الصقلي، ولكن داك الصقلي الرقيق اللي فيه الالوان، و المهم هو l'argenté، ولكن زعما فيه كيبان كيبري بحال الالوان. المهم ما عرفتش اختي، ما كنعرفش نشرح ليه. المهم انتم كتشوفوا انا كنحاول نشارك معكم وصافي. المهم اختي، اهم حاجة في الضفران يتبردوا مزيان ويتنقاو les cuticules باش يبانوا مفينين. وملي تبردي الضفر مسحيهم مزيان ب dissolvant، وملي تحطي ال colle خدمي بهاد ال colle اللي وريتك، راها كتفيكسي دقه بطلة البنات، نسايها ونساي الضفران وكتضرب مده طويله. وهنا البنات كان هذا هو ال design اللي درت للضفيراتي، هذا هو الشكل، جاو فنين، خاصني دابا نساليهم ونفينيهم، جاو واعرين. واما رجلي صبغتهم عادي، ما درت فيهم حتى design، صبغتهم عاديين. شوفوا اختي عجبوني انا ايدي، جاو فنين. دابا غنخليهم ينشفوا على خاطر خاطرهم، عاد نفينيهم مزيان، نمسح الصباغه من الجنب وداكشي مزيان مزيان. ايوا اختي بقاي معايا تكملي الفيديو وشوفي الصباغه فين تطلات ليا. بنات انا يلاه كملت دابا الضفار، راكم شفتوا كي جاو فنين، خاصهم غير ينشفوا دابا باش nettoyer الجناب وداكشي. واختي كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، الا طولت عليكم سمحوا لي، غير باش نوصل لكم الفكرة وصافي، وبغيت نشارك معكم هاد التجهيزات هادو. وبالنسبة للبنات اللي ما كيعرفوش يلصقوا الضفران ولا يصايبوا حجبانهم ولا يصبغوهم ولا يلصقوا الشفران في الدار، غير زعموا البنات راهم ساهلين ماهلين، اسهل منهم ما كاين البنات. واختي كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يعجبكم، ما نطولش عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو ديال العرس. سلامه.